يا الرئيس فيك علاش راك طايح على راسك؟ كيفاش اللي قاسوها الرجال انت تديها؟ تعبي في الرجال اللي ضربت على صلاحك ورجعت تقول الغيورين حسدوني فيها. كانها مرة صح تكون فحلة وتحكي لك، تقول لها تحكي لك على الشوادة اللي يلعبوا بيها. يا الغافل علاش راك تطيح بقدرك؟ ياك الغربال محال باش يقدر الشمس يغطيها. غدوة تدور الدنيا وتبقى وحدك، وغير الغلطان اللي نولف عير بيها. لو كان باش الدوم راهي دامت اللي قبلك، راهي معا اللي بربع كيات في يدها كاويها. كان ما شفتش يجي نهار وتشوف بعينك، ويومها تتفكر وصيت اللي راك اليوم ناسيها. انا كونطرا على نفس الخلاطات اللي عرفت زوج، الزوج عندي طحان. الاول زها وخلى ذكريات، والزوج ما عليه غير يلبس حجار النسوان. اكلامي نقولو كيما جات الجات، اكلامي نقولو كيما جات، هذا هو الصح ونعطيك البرهان. انا والله ما نكره البنات قد ما نكره اللي طحان وفرحان. انا نحب المراه اللي عندها اصل، كي تعرف راجل تبقى معاه حتى للموت. ما نحبش المراه اللي تبيع الراجل، ما جاياش باش مراه على ظهر الراجل تفوت. شفت وجربت ومانيش غافل، وبلا صنارة نعرف نصيد الحوت. الراجل باش يكون راجل يا الرئيس ماشي سهل، الراجل لازم ما يسمحش فيه قدره ولو بالموت.